عزوز سلامتنا تقبلوا نايزا يوتيوب channel تعزبتي كم يتصنحوا نزقوان زدلنا يم زيناتات حيزلكم قريبا لخو نمكتالكم بخبر عدم كبرات تعزبتي بالكتبوا لحبريتاتات نابيتو مستعانو اقدموا ملقتوي دما نوتيفيكيشن نخبصحكم زيناتات بوان نختكتاتلون نزا يوتيوب channel سبسكرايب بمقبار نايدول ملكت متواقع ترسعوم ኣብ ኢራን ብሰንክቲ ሰማይ ዝዓረገ ነህርን ዝቕባበን ሙዳቕ ዋጋ በጤራት ሃገርን ዘስዓቦ ህዝባዊ ተቃውሞ ናብ ዓመፅን ግርጭትን በመምርሑ ኣብ ዝተፈላለዩ ኣውረጃታት ዝነብሩ ሰባት ህይወቶም ከም ዝሰኣኑ ተገሊጹ ትካል ሰብኣዊ መሰላትን ናይ ውሽጢ ዓዲ መራኸብቲ ሓፋሽትን ከም ዝሓበረኦም እዚ ንዝሓለፈ 3 ዓመታት ኣብቲ ሃገር ካብ ዝተራእዩ ተቃውሞታት ዝኸፍኦ ምዃኑ ገሊጸን ኣለዋ ኣብ ከተማታት ሎርዳርግን ኮዳሺት ኢስፋሃን ሞት ከም ዝተራእየለን ዝተሓበረ ኮይኑ ኣብ ብዛዕባቶም መንጎ መንግስትን መራኸብቲ ሓፋሻት ትካላት ሰብኣዊ መሰላትን ናይ ጸብጻባት ምፍልላይ ከም ዝተራእየውን ተገሊጹሎም ሓለዋ ሰውራ ኢራን ኣብ ዝሃቦ መግለጺ ኣብ ኩርዲሻት ብዝተፈጠረ ግጭት ሓደ ኣባል ፖሊ ሚሊተሪ ከም ዝተቐትለን ካልኦት 13 ድማ በቲ ግጭት ከም ዝቆሰሉን ኣፍሊጡሎም ይኹን እምበር ሄንጋው ዝተባሃለ ጉጅለ ሰብኣዊ መሰል እቲ ሰብኣይ ተቃዋሚ ብዝብል ናይ መንግስቲ ክስ ነጺግወሎም እቲ ተቃውሞ ኣብ ኣውረጃ ፋርስ ናብ እትርከብ ግዝኣት ማርቪዲሽ ዝተዘርግሐ ኮይኑ ኣብ ከባቢታት ከርማንሻሃን ክዚስታን ሃሜድን ድማ ሰባት ይእሰሩ ከም ዘለዉ ተገሊጹሎም ብፍላይ ነጋዶን ተምሃሮን ዕዳጋታትን ዩኒቨርሲታትን ብምዕጻው ተቃውሞኦም ይስማዓለው እዚ ግርጭት እቲ ሃገር ብ400ዊት ዝቕባበ ዝወደቐ ናይ ዕድጊት ስልጣንን ብዝኣመሰሉ ኣብ እትሕመሰሉ ዘሎ እዋን ዝተበገሰ እዩ ብተወሳኺ ኣብ 2025 እቲ ሃገር ብሰንክቲ እስራኤልን ኣሜሪካን ዘውረድኦ ደብዳብ ነፈርቲ ከምኡውን ብምኽንያት እገዳ ምዕራባውያን ቁጠባት ሃገር ተደኺሙ ይርከብ መራሕቲ ኢራን ዩራኒየም ምፍራይ ከም ዘቋረጹ ዋላኳ ተገለጹ ነቲ እገዳ ንምቅላል ዝግበር ዝነበረ ድርድር ብሰንኪ ምዝንብዑ ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ዘሎ ቁጠባዊ ጸቕጢ ክጎድል ኣይከኣለን መንግስቲ ኢራን ብረቡዕ ሃገራዊ ናይ ዕረፍቲ በዓል ገይሩ ዝኣወጀ ኮይኑ ምስ ማሕበራት ሰራሕተኛታት ነጋዶን ዝርርብ ንምክያድ ድልውነቱ ኣመላኺቱ እዩ በቲ ካልእ ወገን ግን ሓይልታት ጸጥታ ምውፋር ይቕጽል ከም ዘሎ እዩ ዝግለጽ ብፍላይ እታ ቅድሚ ሕጂ ኣብ 2019 ተመሳሳሊ ኩነታት ዝእንገደት ከተማ ሎርዴጋን ሕጂ እውን በዚ ቅልውላው ትቕጽል ኣላ بخالي زينا الشباب بلعل إسرائيل كنات مواجع علاو غيرلهم إسرائيل نسوماليلاند زهابو تافلتو هاجراونت بمقام أب سومال زنقسق سعتو جلا الشباب سومالياويان أبلعل إسرائيل برد كقنعو تاوعيد زغرب خوينو ملو خينات كم زعوجة قليتلهم وهاب قال تجلا بفيديو أبزحلو فملختي كم زقالتهم سومالياويان هاجروم كاب إسرائيل نمكل خال تعاطيهم كل علوم كابلومات حيزة تاوعيته يقرب لهم وهاب قال الشباب زخونم شيخ علي محمود ويدما عارض هارب الزبل زفلاتم أبزغرب تاوعيد كينات مراحة سوماليلاند كدعت بالزبل زتوعم كينوم أبلعل سومال بعداو مجزاتي آتاتيهم قبل قليتلهم بمقطع دمات زخون يخون زي سلطنن مسارح زلوان ملا من اسي سومال كابلومات حيزو أبزلو بوتا خوينو أبلعل إسرائيل كنات كجمرالو بمبال إن إسرائيل علامات قبر متكعتي نخف إنه قليتلهم مسارح خونا سلطنان زي وسودو سبات دمام اتوقو جل زليهم نمقراب دلو مخانو بمتكاس كتسنبر وتاوعي تغريبي ركبالهم ازخم زيلن كولو بريزدانت سوماليلاند موسى بهي عبدي لعلواي جنرال أمريكا داغفين أندرسنن مكتل أمباسادر جيستين ديفيسن أبهار جيسا تقبيلو أبقو دايت اتتا أقدا سيزاتا خمزة كايدة تحبيروم اتم بتاح أمريكا أبقرن أفريكا زواق إح بحرن زلوات اتاورا بحاتات نمعوات مسوماليلاند زلوا وتهدراون دبلوماسياون زمدنام نابحدش معراف توسدو كم زلان زري تبايل اللوم دحرا أخيبا بريزدانتا بيت منغستي اتلوخ أمريكا بحالفتي ستاف هاجراو سراوي سوماليلاند كالوت لعلوت حالفتن تعجيبوم ناود بربران مدبر حيل ايرن بتحلهم ازيني امريكا من قسقاس بخلت قند مخنياتات اقلب وسحيب يركبالهم اتحد امريكا بجبوتي كابزر كاب كامب ليمون يرب توسخيم امراتي وتهدراو مدبرن لوجستيكن ماخلن ابكان شلو قيح بحري كتدلي كابت جمرنا وح كوينلهم معلب ونفرت بربرا دما نزع علامه زياده زمرص بوتا خوين يركبالهم اتخلاي دما صدتا قيح بحري بسقات متقعت حتي اب حدقا ابزو ودقلوان استراتيجيكا اسفافرا سوماليلاند نا امريكا وسانو خوينو ترخيبلهم اتني هارجيسا زررب بقندو حلفتي سوماليلاند اب قربا اوان واشنطن زكايد ومبصح سعيبوم اب زفرو مكلتي او سم معصتا زدابي نيرو ازي لعلوت وتهدروا مراحه امريكا بقطتا من سوماليلاند زكايد وزتن نا واشنطن زتحاسب مبصحن امريكا سوماليلاند هاجرو افلطو كتبام وين توحد من سوماليلاند ناصا زمدنا كجمر تخيل يا زبل قمتا تحيللهم ازي اغباب زي بوغن مقادشو حال تقاومو خغاطمو كم زخل تثبيت زغبر كوينو بانصار دوما ኢትዮጵያ ምስ ሶማሊላንድ ዝተፈረመ ናይ ኣፍደገ ባሕሪ ርክክብ ስምምዕ ስዒቡ ዝተፈጥረ ናይ ዞባ ሓይሊ ሚዛን ክቕይሮ ከም ዝኽእል ተንተንትና ገለጹ ይርከቡ
بخالي زينا بوليس نيزرلاند عبدو حدش عامت بريتشت كمز تهارمو ترى زي فلت حدقا كمزة قات أمن سبب مزيقالي أمير كبالو أبا أمستردام زركب مبل 10 ساعات كفل زمن بيت كريستيان أبني مجمرتا ساعات حدش عامت بحاو خقات لنكالو تنكن اعتبار حاوي غانا كساب حجي تفلتن زلوم اتي ابتا كتما زركب نابزعا بي بارك زتمت فوندل كرك اب 18 كلتن كابزه نصات حيزوم مسحب بصحت كوين صنيحيوم اب كالوت بوتاتات تهاجر حد ود 17 عامت هصانن ود 38 عامت سباين نصمبل حدش عامت بز تتكوسرچ تقتيلهم علوم اب جرمن كتمام بيلفلد بوليس تخبابي كلته دق 18 عامت كلعوم اب غزا زتسرحو رچت دحر مقصالهم كمزموتون حبيرو يركبالهم حلاف محبر بوليس هولاند ناين كويمان اب امستردام اب سرح ابز نبرتلو ساعات برچتن كالوت نتوكتن كمز تهارمت غليصات ركبالهم متن ز عامت ترايو زي فلط يكتبلون افليطالم املا هاجر ابلع لبوليسن مدفات حون متقعت كمز تفصمون صبصابات بسفيحو ناغلص يركبالهم اب دباو كتما بريدا ناي ندادي بومبا نا بوليس كمز تدربيون تحبيرلهم اب روتردام زركب هوسبيتال عين تختمام 10 تحت عدم قلع زركبهم 14 حمومات بمقدات عيني كمز حكمن تغلص كلته دما مطبحت تغيرلهم يللهم ابني مخن ود 17 عامت قلعام ابال سمير ود 38 عامت ودي بفصامታት رجت كمز تقتلون مع خنات زينا اتخبابي حبيرن يركبالهم ابا امستردام 50 متر قمت زلوم حصر تاريخاو بيت كريستيان فولدل كركون فريسو يركبالهم تبمزي اتنحس ازيو كمز تحاسي كوان تغلصو مواقرت بيت كريستيان جن كيتبلاشو كقصل تصبيت تغيرلهم نيو غوتيك بازيليكام اب 2026 اجدا زي وقع ورچت اب قبركو علم خانو دما تغليصلهم بمسرت محبر بايروتكنيكس نيزرلاندس ابز عامت كبرو سنز حازه 129 مليون يورو نرچت وصا كمز تغبرون تحبير يركبالهم نابت خالد زينا مسن سجر فانو نتكز سجيرو يخيد نهزب امحرا حتو قيح بحري كبلو بعل سلطان بلصقنا تزاريبو مالوم ابكل الامحرا زركبو بعل سلطانات بلصقنا كمز امسله مدر ناس معز قصلو خوينم فقرو دسيز تبهالو كالي بعل سلطان بلصقنا دما نابدبواو غندر امريحوم حيلتات فانوم تكز سجيركم كيدو حتو نازلو ابي بزبل كلعالو تسميع مالو بمقصال حزب امحرا حتو قيح بحري كبلو انت سميع مالوم از خمزيلن كولو بريزيدنت إساياس أفورقي حدش عامت زحلفو ملختي بمعخنات زينا إثيوبيا زرارة بخوين قتيللهم بريزيدنت إرترا إساياس أفورقي حدش عامت 2026 زحلفو ملختي إرترا زتحلل خزبا وبدهوتات بصنعات كمز سجرت قالت خوينم بتخالي وغن دما اتي ابتني حدش عامت نايدرو وازيما اباس مراز قربه وتادراو تيما زلو مريت سنطبب نتهلو سمعيت وحسنت تهاجرن نمنصبراق كمز تخيد تغليصلو بريزيدنت إساياس أفورقي زحلفون بمرخبت بزحان إرترا زتزرغحن ملختي ابتز تزازم عامت نسلامن مرغغعن نحبر لمعاتن غعزو زفتاتن زتحلالخو فصامታት زترايو كمز نبر يغليصو ابزوان زي ابتزوبا كبد تقلولاوات ابز سفنو لوان منግስትን ህዝብን ኤርትራ ከምትሉ ሙድን ሁሉ ፍጻመታት ንብድሆታትን ብብልሕን ትዕግስትን ጽንዓትን በመቋም ሃገራው ምርገጋዓን ለዓላውነትን አሙሓስ ተዓዊቶም የሚብል ፕሬዝዳንት ኢሳያስ አፈወርቂ ሓድሽ ዓመት 2026 ንጉዕዞ ህንጸት ሃገርን ልምዓት ንምቕጻል ዘለዎ ጽቡቕ ትምኒቱን ገሊጽዩ ንመላ ሃገርን ሰራዊትን ቋዕ ሓጎሰካ ብዝብል መልእኽቲ እውን የመሓላሊፉ መልእኽቲ ፕሬዝዳንት ኢሳያስ አፈወርቂ ኣብ ሰላምን ምዕባልን ዘተኮረ እኳ እንተነበረ ኣብ ኣስመራ ዝተኸየደ ናይ ሓድሽ ዓመት መደብ ግና ኩናትን ሃገራውነትን ዘለዓሊ ነይሩ ብዝብል ማዕኸናት ዜና ኢትዮጵያና ጸብጸባ ይርከባ ኣብ ኣስመራ ኣብ ዝተኸየደ መደብ ዝቐረቡ ምርኢታት ግና ምስቲ ኣብ ቀረባ እዋን ኣብ ቀርኒ ኣፍሪካ ብፍላይ ድማ ኣብ ጉዳይ ኣፍደገ ባሕሪ ዝነበረ ጂኦፖለቲካዊ ወጥሪ ብቐጥታ ዝተኣሳሰሩ ኮይኖም ነቲ መርገጺ ኤርትራ ብስነ ጥበብ ንምቕልጣፍ ዝዓለመ ምዃኑ ድማ ይግለጽ እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ፍሬም ፖሊሲ ዝተባሃለ ፍሉጥ መጽሔት ድማ ወጥሪ ኢትዮጵያን ኤርትራን ኣብ 2026 ኣቓልቦ ክግበረሎም ካብ ዝግብኦም 10 ግጭታት መንጎ እቲ ሓደ ክብል ገሊጹ ይርከባሎም እምበር ገጽ ክብራት ተዓዘብቲ ነዚ እዋን ዘደለኒ ሓበሬታ ዝመስል ነይሩ ብኻሊ ዜና እስካዕ ንራኸብ ሰላም